صباح النور، ان شاء الله الصحة والسلامة. والصباح يكون ان شاء الله بكل ما تمنيته يا رب، ويوم مبارك سعيد. جميع المتتبعين ديالنا عبر الصفحة ديال زينهير بوان اوفيسيال. خوتي، هذا هو الصباح عندنا في البادية. وصباح واش من صباح، صباح الانوار. سي علي بارك الله فيك، تبارك الله ما شاء الله. كتنوض الصباح كتحل عينك ما شاء الله. الهدوء الكالم. تحية كبيرة، تحية كبيرة لكل المتتبعين ديالنا. تحية لكم. ففي هذا الصباح ما كينوضش اش خلاها في المغرب الخروط كيصبحوا ناعسين، ما غينوضوش في هذا الصباح هذا حتى الظهر عاد كتلقاهم فايقين. فغنشوفوهم واش فايقين هذا الصباح ولا لا. دابا الاخوان الكرام 6:30، يلا نشوفوهم واش نايضين او لا باقيين ناعسين. فالمجتهدين هما اللي كينوضوا، الناس اللي تيبغيو يستمتعوا بالحياة واللي كينوضوا الصباح مع أصوات في الأمعاء. إن شاء الله مرحبا. هانتوما تبارك الله. أجي نشوفوا البسباس، نشوفوا البسباس تبارك الله، والمنافع ديال البسباس، والمنافع ديال الأوراق ديال البسباس، المنافع ديال الشيبة، المنافع ديال الفول، المنافع ديال أوراق الفول، المنافع ديال الصبار. يعني ما شاء الله غنعطيكم ان شاء الله فوائد كثيره، بزاف ديال الاشياء راني كنوجد فيديوهات ان شاء الله. شو تبارك الله، شو تبارك الله، شو الخيرات مع الصباح. شو هذا كله غادي يكون بحال هكا باذن الله. سبحان الله، واحد نايض، راه كاين واحد معانا ناض هاد الصباح. هذا من الناس الحظايه ديال الصباح. وانت مع 6:30 الشريفو. مرحبا تتا، مرحبا معاه. اللهم واحد بعدا زويسينات الشيبه. شادين الليل. وهي لا لا، راه واحد طلع معنا، راه واحد طلع فايق فايق هذا بكري، هذا كيوصل لهم الخبر. في الغيره. واش غدير؟ مرحبا بهم، واخا هكاك راه عزاز علينا. راه تيقول لك الحمله راه كيهزوهم موالي. شو تبارك الله البسباس، انا نهزوهم واخا. واحد الدوده، ها هي. شو سبحان الله، واحد الدوده كيفاش دايره. شو وي يا شو سبحان الله. صباح النور. شوفوا ماشي كنشوف الدوده، كنشوف سبحان الخالق. اخواني الكرام، اللي خلق هاد الدوده وعطاها هاد اللون هذا، سبحان الله. غادي غنديها الميكروسكوبي، غادي نشوف شنو فيها. لا بقات هنا ما شاء الله سبحان الله. وحتى هي ها انتم شوف، حتى هي خلقها الله ورزقها سبحان الله، وما ما ناسيهاش. هذه دوده. ما بالك انت اخي الكريم، وما بالك انت اختي الكريمه. شوف دوده رزقها الله سبحانه وتعالى، الرزق ديالو في هذا المكان. يلا جري انت حظي عباد الله. سبحان الله. يعني الدودة، الحشرة، الباعوضة، أي مخلوق خلق الله عز وجل إلا أعطاه الرزق ديالو. ما يقدرش يدوز على الرزق ديالك شي واحد. هادو الخريشفات، هادو الخريشفات إخواني الكرام ما شاء الله. الرمان راه بدا كيحط، كرموس هو بدا يحط تبارك الله. اجي نشوفوا الاخوه الكرام. شي التمتع بالحياه نعمه. سمعوا نقول لكم، التمتع بالحياه نعمه. انت ملي كتشوف هاد القريعه وتقول الحمد لله، هذه نعمه. الله يتنعم بالله. شو الورده عطاها الله اللون. تمعن اخي الكريم، تمعن. سخر لك الله القريعه، وسخر لك الله هاد الوريده تمتع بها. شوف، اجي نوريكم واحد الحاجه زوينه. اجي وتشوفوا نايضين هاد الصباح هذا. اجي وتشوفوا النعمه الالهيه، النعمه ديال الله عز وجل كي داير.
انا والله الا كنوض اخوان الكرام كنبقى غنشوف كنبقى اللي ما عمره ما شاف الحمص كيفاش كيكون. هذا واحد الكابسولات اللي كتكون فيهم الحمص الوسط. هذا الحمص حكي اللي ما عمره ما شافه ملي كيكون في النضج ديالو. اجي نشوفوا هنا الاخوان الكرام. هذا الفول يباون تبارك الله ما شاء الله. باقي الناس ناعسين كيبان لي الله 130 شخص. اجي نشوفوا ريح الله. اجي نشوفوا غنساريكم وغنوريكم في هذا الصباح شي حوايج زوينين. اجي تشوفوا معايا خويا. جربت كاع شوف القديسين واش نستعمل الجذور ولا الاوراق. ما عنديش انا القديسين فين لقيتيها. راه دابا المشكل والغريب هو انك كتقول واحد العشبه وكيمشيو كيبيعوا لكم عشبه اخرى اللي ماشي القديسين. ها هي شو تبارك الله. يلا وقفوا معايا هنا سمعوا مزيان. وقف الدماغ ديالك في هذا الصباح. وقف الدماغ ديالك. شوف انت المخلوق الضعيف لا انت ولا انا الله يرحم لك الوالدين في هذا رمضان. الا ما تمعن مزيان معايا وحل عقلك مزيان الله يجازيك بخير. وشوف هاد العظامه الالهيه وشوف هاد النعمه ديال الخالق عز وجل. واش غيقدر شي مخلوق في العالم واش غيقدر شي مخلوق في هاد الكون كامل يصنع هاد الصنع هذا. الله يرحم لك الوالدين اخي. حسبني انا زين الدين خايب حسبني كما بغيتي ولكني حط هاد الصوره امامك هاد اللوحه امامك. الله يرحم لك الوالدين كما كندير انا. وشوفي اختي الكريمه واخي مزيان وتمعن مزيان. فرزقك ضامنه لك الله. فرزقك ضامنه لك الله ما كاينش اللي يقدر يدوز عليه. وقف مزيان وقف. شو شحال عطات هاد الشجره. 1 2 3 4 5 6 7 8. هذه عبات الشمس او نواره الشمس كنقولوا حنا الزريعه. وفي الريف كيقولوا لها بيبا. شو تبارك الله. ورده وحده شحال غتعطي. شوف متعه ونعمه ورزق. شوف راه متعه في النظره ديالها متعه وفيها الرزق ديال الحشرات اللي كيجيو ديالنا حنا ديال ما شاء الله. شوفوا تبارك الله. دي شجره واحده هانتو شجره واحده. شو باش ما تخافش اخي الكريم وتتقنط ولا تزير ولا طلقها في يد الله. الله يرحم لك الوالدين. خوك محمد زين الدين تيقول لك طلقها في يد الله. تطلقها في يد الله. انت مالك مزيرهم. طلقها في يد الله. بعت السياره انا نوريك. ها انت اخي الكريم شوف النعمه. شوف النعمه اللوحه. والله يعجز العالم انه يدير اللون ولا دار اللون وصنعوا بلاستيك ما يديرش الريحه. شوف اخي واختي الكريمه. شوف تبارك الله. شوف النعمه ديال الله عز وجل. شوف اجي نوريكم واحده اخرى وعاد غنمشي نوريكم شي حوايج اخرى. اجي تشوف هذا المكان ديال الخزانه اللي كنت ها الخزانه الماتيريال ديال. شو تبارك الله. شو الخيرات تبارك الله. والله الحمد لله. بعت السياره اللي سولتيني عليها راه السياره الجديده هي هذيك. الاخرى بعتها. خديت التوارق الفيسيس. اجي نشوف. ارجوك شي حاجه طلع ما شفتوش. اجي نشوفوا. اجي تشوفوا الخير تبارك الله ما شاء الله. هذه الطريق راه باقي ما بعدش هنا اخواني الكرام. شحال من واحد طلب لي واش محفظه. اكثريه الناس واش محفظه. انا كنحفظ فيها ان شاء الله.
انا مهبط في الثمن على حساب التحفيظ، يعني يجي اللي بغى يدخل يحفظ راسو. الساعه بنادم قال لك لا خاصها تكون محفظه، انا نحفظها سيدي، ما كاين حتى مشكل. نمل صباح الخير، كي داير صاحبي؟ هذا صديقي نمل. صباح الخير، عرفتي شنو كتتصبع على بحال هاد الكماره، والله حتى كيدوز لك النهار بخير. نمل صديقي، صديقي. باغي ياكل هاد الصباح. وسير زكا، وسير زكا حشم. اجي نشوفو النعناع، شي بريريد في العشيه. هذا راه كانوا عرش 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 ريش واحد. شوف تبارك الله ربي كيخلف. العرش ولا عراش بزاف فليو. فين جات هاد الارض؟ جات في البير جديد. الكازو ها هو، ها هي الدار. داكشي زوين ومستيلي وما شاء الله. اجي نشوفو، فيها كل شيء، فيها البرقوق، فيها الشهدية، فيها الدجاج، فيها اللي بغى يتصل بينا. اجي تشوفوا الشهدية. عرفتوا هاد النوضة هادي هنا راه ما كاين لا مشاكل لا صداع. الحمد لله كتنوض الصباح ما كاينش المشكل، حتى مع السلطة ولا مع هادي والله ما كاينش المشكل الحمد لله. تحط الحاجة ديالك ما كاينش اللي قيسها يعني الحمد لله الامان في هذا المكان هذا والله. واللي غادي ياخذ هادي مثلا، اللي غادي ياخذ هاد الارض وهاد الدار، راه غادي نكون انا جارك هنا، نكون جارك حداك ان شاء الله، يعني غنبقاو جيران. شوف الشهدية، الشهدية ها هي تبارك الله ما شاء الله. شتو هادشي راه بلا ادوية بلا والو، راه كلشي ديال الله. شو هذه الشهدية ها هي ثاني عباد الشمس. ها هي هادو راه زرعناهم على لحناهم. لحناهم شو تبارك الله. شو ورينا السيارة الجديدة إلا جات على خاطرك، راها لهيه، راه فين هي في التا بعيد عليها. 2700 متر اللي خصني مشيتو ليه. دابا حنا كنوريكم هنايا. ها هي شو تبارك الله. صدقات هنا هادي راه زريري عزري حبة حبة حبة. اجي نشوفو تاني. هذا خيزو ما تنعطيه غير العود، لان حنا ما كنستهلكوش بزاف، كيبقى داكشي كيخسر. البصله بقاتها خسرات، كاينه موجوده تبارك الله. عندنا البصله بزاف. ها هي هنا الشهديات يعني تبارك الله. الارض احسن ما تكونش محفظه، لان كيديروا الابحاث على الاملاك. لا لا ما عنديش مشكل يديروا ابحاث ولا كنخلصوا القوانين. انا نشوفوا الاخوان الكرام باش نقول لكم واحد الحاجه، انا اي حاجه قانونيه كنخلصها، ما نبغيش شي واحد يدق عليا. اي واحد باش تفهموا هذه القضيه عند زين الدين، اي واحد تيساني شي حاجه، لا الدوله ولا بنادم تيساني شي حاجه كنأديها ليه، ما يتسانيش لا في الدنيا ولا في الاخره. يبقى غير داك الشيء اللي بيني وبين اللي خلقني. فبيني وبين المخلوق ما تسانيش، واللي كيساني شي حاجه يجي الضاحك. شحال من واحد كان كيأول تأويل كثيره، ومحمد تيدير في عزين الدين كذا، وناضوا داروا ضديه شي فيديوهات وكذا، كيما صوروا والو، لان ما كتسانيش ما كتسانيش. كتساني اجي عندي، انا اجي عندي رقم الهاتف ديالي 06 66 40 55 50. اجي عندي خذ رزقك، ما تسانيش في الدنيا. خلي ديك الهضره الخاويه ولا ديك الهجوم الخاوي ولا. الحمد لله ما كاينش اللي يصور شي حاجه. والحمد لله واحد القضيه اخرى اللي بغيت نبلغكم بها، هو كنت حطيت واحد الفيديو ديال بساتين بوسكوره ديال خديت من عندهم، وكنت درت فيديو عطيت 48 ساعه، فالحمد لله تحل المشكل معاهم. اليوم راه غادي نمشي باش ناخذ المسائل ديالي، الحمد لله تحل المشكل. وشحال من واحد مكلخ قال ولا راه بغى يدير البوز وبغى يدير هادي في الفيديو راه سحبته، هما طلبوا مني باش نسحبه صافي حلوا لي المشكل.
شحال من واحد قال لي بغا يدير البوز، ولا اخوتي راه ما كاين لا بوز، انا ما عنديش مع البوز. انا باش نقولها لكم، انا كنعيش الحياه ديالي عاديه، كنتمتع بها انا والزوجه ديالي الحمد لله. ما عنديش مشكل مع شي واحد ولا نضر شي واحد، ولا ما عنديش سوق حتى في شي واحد. انا ماديها في راسي لحقاش يوم القيامه ساحاسب ساحاسب على نفسي فقط، ما نتحاسبش على شي حد اخر. فراه ولادك راك ما كتحاسبش عليهم، راه فكتحاسب كتحاسب على ولادك الا انت ربيتيهم تربيه سيئه. ولكن ما كتهش المشاكل ديالهم، ولا كتهز. كل واحد كيقول راسي يا راسي. ملي غنتدفن في القبر غنتدفن بوحدي، ما غاديش يتدفن معاك شي واحد ولا يتدفن معايا. فاخي واختي الكريمه، الله يجازيكم بخير. دائما نحاول انني نقلب على الحلال وربي كيبارك. فهاد النعمه اللي كتشوفوا فيها هذا الرزق كامل ديال الله، باش غنخاف انا من الدوله نقول لا والضريبه ولا لا؟ سيدي خلصت نهار بغيت نشري وبغينا نقادوا الامور، خلصنا الضريبه وخلصنا المسائل القانونيه، ما كاينش تساني شي حاجه. فهمتي؟ واخا تفرض عليا الدوله، فارضه عليا انا لا شريت مثلا، الا شريت الدوله دايره هذا القانون هذا، الا شريتي كتخلص، ولا عاودتي بعتي لا، الا بعتي دابا غتخلص، كتخلص يمكن 20% ولا عاود البيع باع عاوتاني خلص 20%، ولا باع عاوتاني خلص 20%. يعني دائما كتبقى انت تخلص على البروجي، على سميتو السكنه ديالك، او على السياره كتخلص الخيل دائما ولا. فهذا الحمد لله حنا راضين، ما عندنا ما نديرو. خاص غير الدوله تفكر الناس وتعطيهم الحقوق ديالهم، ويكون كما عطى الانطلاقه سيدنا على المشاريع ديال التطبيب وهذه. فنطلبوا من الله خير، حنا دائما كنتمناو خير. الله يعطيك الصحة، آمين، الله يحفظك. وكما قلت، فكل إنسان، كل إنسان ضاع عليه حقه إلا ياخذه. صافي، ما جات لا بعنف ولا. كاين بعض الناس قالوا ولا راه حقا غير كذب، راه ما لا لا، ما كذبتش. عندي الوثائق ديالي، عندي المسائل باش خديت. درت فيديو كما كنت درت لشوف تي في تاعي، 48 ساعة تسحبي لواحد المقال كانت كذبات عليا، 48 ساعة قدمت الاعتذار. انا ما كنلعبش، صافي نقول 48 ساعة 48 ساعة، والحمد لله. ومن جد وجد، ومن زرع حصد. انا تبارك الله، تتنوض الصباح وتبدا تسقي، تلقى البيض، تلقى دجاجة بيضاء، دجاج بيض، تلقاه. واحد الجو زوين ورائع بالعمان. شحال الثمن خويا ولا اختي؟ ها هي الدار، ها هي الدار. الثمن اتصل بيا الا كنتي شاريه. التحفيظ بلا ما تعيط لي تقول لي واش متيثره ولا محفظه ولا. هنا داروا القسمه باش نفهمكم، هنا الورثه داروا القسمه، صافي قسموا، داروا الكروكي، داروا المسائل ديالهم، قسموا داكشي، كل خدا حقه، كل باع. باش ديروا في بالكم، هذه اللي حدايا هنا مبيوعه، اللي غيجي يسكن هنا راه غادي يعرف هذه مبيوعه. هذه اللي حدايا هنا خديتها انا نوريها لكم. خديتها، غنبني حداك، يعني غنكون حداك ان شاء الله. اللي غيشري هنا غنكون انا حداك. ها هي هذه خديتها. ها هي نوريها لكم، هذه خديتها. ها هي شفتوا، هذاك اللي لهيه شرا. باش نشرح لك مزيان، لا بغيتي تعيط وعجبك المنظر هنا، انا غنكون هنا حداك. هذاك راه فيلا، هذاك راه فيلا. كاينه فيلا اخرى راه فينا، على الفيلات اللي كاينين هنا كل واحد والفيلا ديالو. هذه ارض مبيوعه ديال الوريث، هذه وارث فيها 1000، فيها 5000 2000 5400. هذه اللي حداك انا نشرح لكم في الفيديو باش تعرفوا مزيان. هذه جوج، هذه وارث، هذه نص حق، يعني ديال وارثه، صافي داروا القسمه كلشي. هذه اللي انا فيها، هذه اللي انا فيها دابا حتى هي نفس وارثه. وهادو وارث، هذا وارث، صافي قاسمين، هادو كل واحد قاسم. هكا عيط علينا بنادم، اخويا واش محفظه، واش ما التحفيظ جاي فابور، علاش غنحفظ؟ الدوله الحمد لله غادي تحفظ لينا فابور، علاش غادي نحفظ انا دابا؟ صافي دايرين القسمه، دايرين الكروكي ديالهم، دايرين المسائل ديالهم، الحمد لله. الدجاج راه خاط البيض وبصح الدجاج كيقاقي. انت قاقي مع الصباح، ماشي مع الصباح حتى العشيه.
سمعتوا الاخوان الكرام؟ ها هي تبارك الله الكوري هنا، لا بغيتي دير الغنم ولا بغيتي دير الدجاج، ها هو هنايا ستفت داكشي مرتبو. كانت شي حاجه راه كنبقاو جيران اي حاجه خاصه ولا في المخزن ولا في هادي راني موجود. وين المكان؟ انا يمكن ها انا كنقول لكم المكان، ها انتم، ها الدار تبارك الله، ها الدروج. درت واحد الستيل درنا زوين، الكاميرات جاهزه بالكاميرات ديالها بكل شيء، دخل سكن. حتى الحوايج ما تجيبهمش معاك. انا اقصد الناس من اوروبا اذا اشتروا الارض احسن بدون المحافظه. نعم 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 اخي، انا معاك انا معاك انا معاك. رايك هذاك، انا تنقول لك شنو عندي انا. كيف الدجاج مع نوفيري. مرحبا. سمعتي؟ انا معاك، انا رايك يحترم، انا ما قلت لك حتى شي كلمه. ها يحفظوا ما يحفظوش، المهم التحفيظ راه جاي فابور، الدوله غتحفظ اللي بغاها. عشق هاد الطبيعه والباديه، عشق هاد الجو. هي كاينه مكازه تبارك الله كبيره، طريقها هي زوينه، كيشعلوا هاد الضوا في الليل، داكشي مستيلي زوين ماشي رائع. وتا اللي بغى يسكن من الجاليه المغربيه وسمعني كنهضر دابا وبغى يشري هادي ديالي، فوالله انا نوقف معك، يعني نبقى معاك دائما وافي. سير ما تهش الهم حتى الحاجه. المهم اخر ثمن اتصل بيا الا كنتي شاري. انا تنقولك شاري بلا ما تسولني على الاوراق ولا محمد زين الدين ما تسولنيش، انا نوقف معاك. انا ها هي السياره، ها هي جديده اللي سولتيني على السياره، ها هي جديده. الدار زوينه، خاصها واحد شويه لمسات، خاص شي لمسات كنت غنديرهم بحال هادو. خاص الفوق ديالها داك سميتو خاص يهبط شويه، شي لمسات اللي هي راه داير كليسات واعرين، باراسول ليه داكشي زوين. البير واحد ديكور ليه، الدروجامه بالرخام، الدار لداخل بالرخام، شو داكشي زوين. قصدي ولايه، ما عرفتش اش قلتي. قصدي ولايه وليه ولا شو. كاميرات راه كلها دايره بالكاميرات، الكاميرات لهيه، كاميرات كاينه كلها ما شاء الله. الله يحفظكم. شحال الثمن الاستاذ؟ الثمن عيط عيط الثمن عيط، راه كاين. تفاوضوا ما كاينش مشكل، ريحوا نتفاوضوا. انا مرحبا بكم، ما كاين حتى مشكل. اللي تعجبو مرحبا. الا بغيتي ترتاح ما تدخل لا في اقتصادي ولا في مشاكل ولا في، جي دخل سكن، جيب حوايج، ما تجيب حتى حاجه، جيبها حوايج للبوس. حتى الحوايج كاينين، الفراش كاين، كلشي كاين. حيت انا بغيت نبدل الستيل ديال الدار، نبني جديد، فغنخلي لكم الحوايج وكلشي. المكان البير الجديد. البير الجديد انا غنشرح لكم مزيان. انت جاي من كازا، كتبعد على كازا ب 35 كيلومتر، كتوصل للبير الجديد، البياج ديال البير الجديد. كتخرج من البياج ديال البير الجديد، كتبعد بخمسة دقائق من البياج، يعني تخرج منها هي البياج ديريكت. ما عندكش فين واحد شويه البيست هنايا، صافي ها البياج قريب. كتخرج البياج ستاسيون حداك البياج. البير الجديد 3 كيلومتر، بعيده من الروتين ديال التلوث وداك التخربيق كامل. تحيه لك من ايطاليا. شحال الثمن؟ عيط اخي الكريم، لما جاوبكش بقى تعيط، ولا دير اوديو في الواتساب 06 66 40 55 50. شوف نقول لك واحد الحاجه، انا كنواعدك امام الناس اللي غيشري من عندي والله ما غيندم. غنوقف معاك في كل شيء، في اي حاجه تبغيها، لا من الخدام ولا من كل شيء. مازال غنخدمها، راه مازال الدري العساس ما عنده شي غرضات في دارهم، مازال غنخدم هذا الشيء مزيان. الشيبه تبارك الله، النعناع تبارك الله راه مدفق. واخا غناخذ اللي غيشري غناخذ ليه النقله ضروري، وغنحيد واحد الشجرات راهم لهيه في الحيط، هذوك ديالي ديال هذوك راهم اللي على الحيط نحيدهم، واحد الشجيرات فقط، ونحيد النقله ديال سميتو. الدجاج مع الجزر كيكون الحذر النظر. حاط البيض. صحيح صحيح خويا ابراهيم. وين هذه؟ في المغرب. في المغرب في البير جديد، كتبعد من الدار البيضاء طريق الجديده، ما بين الجديده وما بين البير جديد، كتبعد على الدار البيضاء ب 35 كيلومتر على الطريق السياره. هي قريبه للطريق السياره، يعني كتخرج في محطه الاداء، كتخلص كتخرج ليها هي. تقريبا مي با 5 دقائق تكون فيها. وانا راه غنبقى جارك هنا، ما تخافش، انا غنبقى جارك هنا حداك، الدار على الدار ان شاء الله. تكون جوره ان شاء الله ديال الخير وديال داير القصاب، داير داكشي مستيلي زوين، داير هي الكازو بحال اللي بغى يحيد تمو يدير. المهم كله يدبر راسو. انا
هذا الاقتراح ديالي انا، كل واحد اللي يعجبه. كاين الكرام، كاين تبارك الله الشهديه، كاين تقريبا فوق شي 60 شجره اللي كاينه، كلهم حاطين تبارك الله. نطلع المساحه، انا غنقول لكم المساحه ديال الدار ها هي كما كتشوفوا. الدار الداخل كلها رخام، كلها رخام. ستيل زوين ديال الداخل غتشوفوا. المساحه 120 متر، هذه دار 120 متر، الدار بدون لا تيراس. المساحه الاجماليه في الارض 2680 يمكن، ولا 2650. لا تباعت السياره، مشات السياره دابا. هذه السياره جديده راكم عارفين، توارك في 6. نطلعوا الفوق تشوفوا المنظر من الفوق. والله خوتي على الجلسه الفوق ما شاء الله. يلا اللي بغى يشري يتصل نيشان مباشره صافي، بلا ما تسولني على التحفيظ ولا نحفظ لك نتيتر لك. اللي بغيتي نديرها لك الا حفظتي راه صافي. ها انتم، ها الفوق تبارك الله راه خلات دير عرس. 120 متر هنا، ها انت، ها فين انا غنسكن حداك هنايا. هذه هي اللي خديت، هاي. الحيوط دايرين، ها العود فينا. السلام عليكم سي محمد. يلا اللي بغاها يعيط لينا على 06 66. حيت اللي كيعيط كيقول لك التحفيظ وكيخاف. بغيتي نحفظ لك بغيتي حيت هادو كلهم بيوع. هادشي صافي كلشي مبيوع، ما بقى حتى حاجه هنا. هادشي كلهم بيوع، راه كاع اللي داير به هادوك راه مبنيين الفيلات، هادشي كلهم بيوع، حتى حاجه ما بقات هنا. راه وحدين اخرين، واحد السيد ليه كيبني تا هو محامي ولا ما شنو هو، راه فيلا اخرى مالها في ايطاليا. المهم فيلات هنايا ما كاينش، هادي مواليها ما كاينينش في كازا. ايوا هادشي اللي عطا الله، في السوق، ماشي اللي عطا الله في السوق. طلع هنايا ترتاح تبارك الله. اش قلتي؟ توارق تحمقك بالماكله ورزقها تعيط عليها خويا. كايني زوينه تبارك الله. توارق مجهده على الجيب. انا دوزتهم خفيفه وفايت مدوزت هادي توارق الفيسيس هاي تبارك الله ما شاء الله. المهم انا ما كان قضيه ديال العين ولا هادي، ف الله هو الحاضي، والله هو كل شيء. اذا اللي بغى شو تبارك الله تجلس هنا، ماشي تنقول لكم تبارك الله باش تشري ولا. الرزاق الله اللي مكتب عليه في رزقه راه غادي ياخذها. هاي الثمن اللي غيقول لكم سي محمد، اللي غتعيطوا عليه وغيقول لكم واحد الثمن، فداك الثمن قابل للنقاش ان شاء الله. باقي هنا خاص يدار الحديد، غيدار الحديد هنا. المهم اللي غادي ياخذ راه نوقف معاه تيفيني هادشي. وعليكم السلام ورحمه الله عبدو خويا. منظر رائع بيني وبينكم، ماشي منظر رائع. شوف اللي ما شريت نزه. خلي الله امين يا رب. الاستاذ ماشي مشكل تقول الثمن عادي وشكرا. لا خويا لا، قابل للنقاش. نقدر تجي تورك عليا نحيد لك بزاف نقدر. فلا لا داعي انني نقول الثمن غادي يرضيك، يعني تجي تشوف. ها انت شتي كل شيء. الثمن ان شاء الله كيبقى نقاش ماشي مشكل. فلاش غنقولوا هنايا الاحسن تجي. راه هو غادي يقول لك في التليفون وانت جي مرحبا بك، ولا انت ولا جيو مرحبا بكم. كمل امين. هنا ما تجيب الكرافس كاين، المعدنوس كاين، القزبر كاين، الشهديه وعلى الخرشف تبارك الله عطي العائله ويشيط. انا والله الا تيديو العائله وداك الشيء وكيشيط الخير. الفول جلبانه كل شيء تبارك الله كاين كل شيء. الكوري راه فينا هو دير الخرفان، دير العجوله، دير الثمن. اتصل اخي الكريم، قول اخر ثمن. اتصل اخويا سعيد الا كنتي شاري. يا اخويا عبد وحنا كنشريو بعرك شافنا اخويا. ما هذوك راك عارف ولا ما نقولك؟ قلت ثمن عادي. لا اخويا ما نقولوش عمر.
قلت الحاجه ما نقولهاش راه ما نقولهاش، عيط ونقول لك الثمن. هبط ورينا السياره ستر الله. اخويا راه وريتك السياره، التوارق دير غير التوارق، الفي 6 راه غادي تشوف. هذيك ماشي اللي بيع اخويا باش غنوريها. المسافه كم؟ اش من مسافه؟ لا كان الميتراج 2000 و 2680 تقريبا في الميتراج ديالها. اجي نوريكم الجهه الاخرى على طراس الجهه الاخرى تشوفوا دير فين تجلس. لا بغيتي تجلس انت والعائله ولا ها. هذه من الفاصل الاخر هنا الفوق. هنا دير كليسات بلديين هنايا، ماشي بلديين بالقصب. هذا السطح الفوق، هذه كوزينه انا فوق منها. هنا ثاني ها هو لا طراس، تما شجيرات، تما واحد الخصه وهاديه بحال هكا. خلينا نعسو. رحنا بلا نعاس ناس اخويا، الله يكمل بخير. يلا تحيه لكم. انا فيا شويه تبرزيط. هنا غادي اللي غيشري غيبني هنا عاوتاني، يبني هنايا. ما بغيت تبني نوقف معاك عاوتاني تبني. يلا نخلي واحد السيد بغا ينعس. 06 بشويه غنقول لكم الرقم. 06 66 40 55 50. 06 دير اوديو في الواتساب. 06 قول لي زين الدين خويا بغيت الدار، انت شتي كلشي، شرحت لك كلشي صافي. لا ما تبقى تسول بزاف. راه التحفيظ يعني، لا التحفيظ اللي غياخدها بغيتي نحفظ لك دابا نحفظ لك دابا، بغيتي تسنى التحفيظ بحالي بحالك بحال هاد الناس نتسناو التحفيظ، راه فابور اللي عجبك. المهم راه التحفيظ راه غيتزاد الثمن، الا حفظتها راه غادي يتزاد الثمن. صباح النور خويا محمد زين الدين، صباح الخير الله يحفظك. يلا باقي شي اسئله خويا مصطفى الله يحفظك. غير كنضحك عارفك خويا، كنعرف اللي كيضحك وكنعرف اللي كيحشي الهضره وكنعرف المسموم وكنعرف. والله الا كنضحك انا معاك. نمل بغى يفطر طالع عليه الدم. مرحبا. يلا كاين شي سؤال قبل ما نسد اللايف؟ النمرة 06 خويا محمد 06. انا صريح معاكم، انا غنكون حداكم هنا، ها هي ها بلاصتي حداكم ان شاء الله الا طول الله في العمر. مت الله يرحم. ها انت، ها انت كلشي وريتولك. ها انت كاين حائط لهي دايره بالحيوطه، كاين لهيه طواليط حاشاكم، بيرو، مكازا، كوزينه لهيه. هادوك لا بغيتي ديرهم للعساس راه مكازا، بيرو، كوزينه، بيرو، بيت راه فينا هو. عاد الطواليط ديالو هادي يعني العساس يبقى تما بعيد عليك، تيبقى تما اللي غادي يراقب. وهادي بحال الجاليه المغربيه ولا هادي تعطيه سكينه ديالو زوينه، داكشي مستيلي. ودرت وفرت ليه تصور فكرت انه درت حتى الطواليط روميه وبلديه لهي، لان العساس تا هو انسان وتا هو غادي يقابل لك شغلك وغادي يعني. بغيتي دير عجوله ولا بغيتي دير، درت ليه سكنه زوينه اللي هي واعره، وكوزينتو زوينه حتى هي بالجليج بكلشي. بالضبط انا غنوريك، انا نطلع لفوق ونوريك. ها انت بالضبط راه طريق السيار راه فينا هو. راه السيارات كيبانوا لك دايزين، راه شوف شتو ما يبانوش لكم حيت الشمس. راه طريق السيار، راه البانو ديال طريق السيار راه فينا. البياج فين كتخلصوا محطة الأداء، تدخل تتبعد من هنا بخمسة دقائق راه السيارات دايزين. البير جديد ديال من الداخل. شنو الدار من الداخل؟ الدار من الداخل غتلقاها في لاباج ديال زينير بوان اوفيسيال، غتلقاها في الفيديو، راه محطوطة في الفيديو. المكان البير جديد كتبعد على الدار البيضاء ب 35 كيلومتر. 35 كيلومتر باش كتبعد على الدار البيضاء. كتجي على طريق السيار ولا تجي على الناسيونال بحال الا جيتي على الناسيونال كتدخل على البير جديد وتجي ليها هي. دير لينا شي براد ديال اتاي موجود. مرحبا خويا، واللي غيجي يشري راه ماشي غندير لي اتاي، غندير لك اتاي من النعناع ديالك. ما خاصكش عساس. لا كاين واحد الولد راه كتشوفوه معايا ديما، كاين واحد الولد تبارك الله غير مشغول هاد الايام، ما راه
كيصاوب كيجي في الصباح وكيمشي. يلا غادي ان شاء الله يقاد شي حاجه عندهم في الدار ويرجع يخدم. ما خاصك. ايوب الا شراها شي واحد راه نعيط لك خويا تجي تخدم معاه هنايا. الحمد لله. الحمد لله. الله سبحانه وتعالى تيقول وان شكرتموني لازيدنكم. فالحمد لله كنشكروا الله عز وجل على هذه النعمه. شو الكازو شو الكازو طيع هنايا بارك. شي راه ضربت فيه تماره انا والزوجه، والله الا ضربت فيه تماره بالله. باش صوتو باش قاديت الرخام هذوك راه بالرخام. هما البولات بالرخام. يعني داكشي مقاد. ربي يعطيك العافيه. امين يا رب. امين. ويبقى الامل. بارك الله فيك. تبارك الله ما شاء الله. يلا اللي غيتصل يدير اوديو في الواتساب بدون ما يسول حتى على شي حاجه. جي تقتي فيا جي مرحبا بك صافي جي شري. انا نصايب معاك في الثمن جي شري بلا ما تسول لا على اوراق ولا على حتى حاجه. الريقل لك كلشي نقاد لك المسائل دخل تسكن. ما تجيبش جيب حوايجك ديال اللبوس ما تلبس فقط انت والوليدات. كاين دريسينغ لداخل كاين واحد الدوش تبارك الله بالرخام. المهم كلشي زوين كلشي رائع. الله يحفظك. دوزوا الواتساب. الواتساب هو 06 66 40 55 50. انا نكتبو لكم. تستاهلوا وتستاهلوا نتوما. الله يحفظكم يا رب. البيع والشراء اخوان الكرام راه ماشي حرام. فحرام هو النصب والاحتيال والكذوب. 06 66 40 55 50 هاي. 06 66 40 55 50. علاش قلت لكم هاد الهضره هادي؟ غتسول غير على الثمن وقابل للتفاوض. جي عندي توصل البياج ديال لوطوروت تلقى الجندارم دارك الملكي في الرومبا في البياج تخرج نقول لهم زين الدين يقول لك راه فينا هو. الحمد لله راه معروف وليت معروف عندهم هنا في هذه البلاد. قول لهم زين الدين يقول لك راه فينا هو. نبدل معاك بواحد فلاحة في سلاح ما عرفتش هذيك البلاصه شنو هي. قلتي سلاح. لا ما بغيتش نبدل. انا بغيت نبني هنا. غنبني هنا حداك. اللي غيشري غنبني هنا حداه. بيع اخويا واجي شري. ولكن سربي راه كاين الشاري كاين الجاليه المغربيه. اكثر الجاليه المغربيه مسكينه محبوسه. زين الدين خليها لينا. اقسم بالله اخوتي وراه حنا في هذا الصباح صايمين. الى اكثر الجاليه المغربيه بغاوها. الجاليه المغربيه ماشي اللي هنا. الجاليه المغربيه اكثر تبغاتها. زين الدين الله يرحم بك خليها لينا. ولكن انا واقف بغيت نبيع. وعطاو ثمن زوين مساكن. ولكن في الغربه ما عجباتهم لان ما كاين لا مشاكل. غتجي من اوروبا مثلا غتدخل تسكن غتجي غتدخل تحل تسكن. انا نرد لك البال هنايا. انا معاك هنا. الكاميرات راهم مريقلين في سميتو تريقلهم في التليفون وتمشي في حالك. تصبحوا على خير. اصبرتي تعيشي وقلتي تصبح. سير اخويا تنعس. الله يحفظك. سير تنعس. انا غادي نمشي. انا راه ما عندي ما يدار هاد الصباح. الله يحفظك. يلا يمكن نخليكم واخا ما سخيتش الخزامه تبارك الله كل شيء. مرحبا. يلا المهم طريقه البيع هو انك تعيط على سي محمد. اللي غيتواصل معك هو سي محمد. غتقول لي خويا سي محمد قول زين الدين. قول زين الدين انا شاري شحال الثمن. غيقول لك الثمن وهذاك الثمن اللي غيقول لك قابل للنقاش. اجي مرحبا بك. احسن ما درتي خويا زين الدين وريتينا هذا الجو. والله الا جو رائع وجميل. تحياتي من مونتريال. مرحبا بك. الله يحفظ الجاليه المغربيه خويا. الله يحفظ حتى المغاربه حتى اللي داخل المغرب ولا خارج المغرب الله يحفظ الناس ديال الجزائر وكاع المسلمين. الله يحفظكم كلكم. صافي ما بقى لا سؤال. عرفتي في الليل فاش كتشعل هاد البولات كيشعلوا واحد البولات راهم فينا هما تاهما ما شاء الله كتولي رائعه. شي نهار نصورها لكم كم طالب فيها. بغيت تبدل معايا ارض في الصحراء نواحي العيون. لا خويا لا خويا باغي الفلوس خويا محمد. يلا الله يسخر لكم. الله يعاونكم. رقم الهاتف هو 06 66 66 40 55 50. دير اوديو في الواتساب ونجاوبك ان شاء الله الرحمن الرحيم. دير اوديو شري ماشي دير اوديو تفلا. راه ما غاديش نجاوبك ما غاديش نتعامل معاك. دير اوديو زين الدين خويا شحال الثمن. غادي يقول لك الثمن. هذاك الثمن اللي غيقول لك ما تهضر ما تتكلم. اجي راه قابل للنقاش. تترضى ونرضى انا ان شاء الله.
ويرضى علينا الله عز وجل. الله يعاونكم، الله يسهل عليكم.